في صباح هادئ استيقظت ياسمين على صوت قطرات المطر تدق نافذتها برفق. فتحت عينيها بحماس، ركضت إلى النافذة فرأت السماء الرمادية تروي الأرض بقطراتها اللامعة. كانت ياسمين تشعر بسعادة غامرة وهي ترى كيف أن المطر يجلب الحياة إلى حديقتها الصغيرة، وقد خطرت لها فكرة رائعة. بدأت ياسمين في تدوين أفكارها وقررت أن تصنع شيئا مميزا يجسد روح هذا اليوم الممطر. توجهت ياسمين إلى مكتبها، تجمع مستلزماتها الفنية بحماس، عازمة على تحويل أفكارها إلى واقع. مع كل لمسة من فرشاتها بدأت لوحتها تتشكل، وكانت تشعر بسعادة غامرة لأن الإلهام جاء إليها في هذا الصباح الممطر. عندما أنهت ياسمين عملها أضافت لمسات أخيرة وابتسمت بفخر، حيث شعرت بأن لوحتها تجسد كل جمال الصباح. خرجت ياسمين إلى حديقتها حيث أخذت تتنفس هواء منعشا، وأدركت أنه بفضل المطر اكتسبت إلهاما جديدا.